من أكتر الحاجات المستفزة اللي بنسمعها يوميا على مدار الكام سنة اللي فاتوا هي إن داعش لا تمثل الإسلام، وإن جرائم داعش ملهاش علاقة بالإسلام. بس اللي الناس مش قادرة تفهمه إن جرائم داعش دي هي لا شيء في تاريخ الإسلام من ساعة ما الإسلام اتعمل لحد يومنا ده. واغلب المناطق اللي بيكون فيها الاسلام دايما هتلاقي فيها المناظر اللي بتشوفها عند داعش دي. للاسف الناس عندها جهل بالتاريخ، الناس ما تعرفش ان من بعد موت الرسول على طول بدأ الاستعمار الاسلامي للهند، اللي مسجل على انه الاستعمار الاكثر دموية في التاريخ بالمقارنة بالحملات الصليبية. عدد اللي ماتوا في الحملات الصليبية 1.7 مليون انسان، عدد اللي ماتوا في الاستعمار الاسلامي للهند 80 مليون انسان، 80 مليون، وعدد السكان ساعتها كان 400 مليون. طب ليه الحكام المسلمين دخلوا الهند وقتلوا الناس دي كلها؟ عشان ينشروا الإسلام. أصل الهند كان ساعتها كلها هندوس وبوذيين، ما كانش فيها الإسلام. لكن من ساعة ما الإسلام دخل مدن كاملة كانت بتتحرق، ومذابح جماعية كانت بتتم، وآلاف من حالات الاغتصاب الجماعي للبنات. اللي أنا بقوله ده تاريخ حصل، التاريخ اللي أنت مش هتدرسه في المدرسة. أيام الاستعمار الإسلامي للهند قائد المسلمين محمود الغزنوي، واللي كان برضو اسمه بطل الإسلام وفاتح الهند، لما استعمر أفغانستان سنة 1000 ميلاديا كان هيذبح كل الهندوس اللي كانوا فيها، لدرجة إن حتى هذه اللحظة المنطقة اسمها هندو كوش أو المذبحة الهندوسية. أو لما دخل مدينة سمنات في أحد غزواته السنوية ذبح كل الناس الموجودين فيها 50,000 إنسان. أو قائد المسلمين علاء الدين الخلجي اللي لما دخل مدينة كامبت ذبح كل الذكور الموجودين فيها، أما زوجاتهم وبناتهم فأخذهم بالفلوس بتاعتهم بالمجوهرات بتاعتهم ورحلهم على بلده، وضم 20,000 إنسان لطائم الخدم والعبيد بتوعه. كان طبيعي جدا إن في اليوم الواحد يموت أكتر من 100,000 إنسان. الجلد والرجم والقتل والذبح والحرق والصلب ده كان طبيعي ساعتها. آلاف المعابد كانت بتتهدم عشان تتبني المساجد مكانها، ملايين البنات كانت بتتخطف عشان تتباع في سوق العبيد. كان أحيانا كل حاكم جديد يجي يصنع تلال حرفيا من جماجم الهندوس. Un État islamique après, on va pas rester les bras croisés et c'est fini. Un pays islamique, non. Après, il y a des conquêtes après. اللي يقول لك الإسلام لم ينتشر بالسيف ده ما يعرفش حاجة عن تاريخ الإسلام. لولا الاستعمارات وعشرات الملايين من الناس اللي ماتت دي الإسلام كان انتهى من زمان. لكن النقطة الرئيسية أنه لا رد على الكلمة بالقتل، لا رد على الكلمة بالرصاص. هذا الجاهل المجهال الجهول الجهل يتكلم زي ما هو عايز، لكن لما يتكلم في الدين يبقى يتكلم بعلم. لكن ده إنسان غبي جدا ومش فاهم دينه. داعش مش متطرفين بالنسبة لتاريخ الإسلام، داعش قاريين دينهم وعايزين يطبقوه. إيه اللي بيعملوه داعش وأنت حاسس إنه مش من الإسلام؟ ذبح الناس. متضايق من ذبح داعش لكام واحد، ومش متضايق إن الرسول ذبح أكتر من 700 إنسان في ليلة واحدة عشان فضل يهود وما أمنوش بالإسلام. حفروا حفرة كبيرة وأخدوا الناس خمسة خمسة، وكان من بينهم أطفال ونساء، وكانوا بيدبحوهم ويرموهم في الحفرة. متضايق من المعاملة القاسية اللي في داعش، ومش متضايق إن الرسول كان بياخد فلوس من أسرى الحرب عشان يسيبهم، واللي مش معاه فلوس بيذبحهم. ما تعرفش قصة أم قرفة العجوزة؟ جابها وحطها بين جبلين وشدها لحد ما اتقسمت نصين. ما تعرفش القصة دي؟ متضايق من إن داعش بتتجوز أطفال، ومش متضايق إن الرسول وهو عنده 45 سنة دخل على واحدة عندها 9 سنين. ده بالنسبة لك هو الإسلام، ودول بالنسبة لك مش الإسلام. متضايق من منظر قطع الرقاب وبتقول إن دول مش من الإسلام. ما تعرفش إن خالد بن الوليد قطع راس مالك بن النويرة وطبخها وأكلها. متضايق من منظر داعش اللي عندها سوق العبيد وبتقول دول لا يمثلوا الإسلام. أنت حقيقي مصدق إن الإسلام حرم بيع العبيد؟ ده الرسول نفسه قال إن العبد اللي يسيب سيده هيبقى كافر لحد ما يرجع له تاني. أنت ما تعرفش إن تجارة العبيد كانت موجودة في السعودية لحد سنة 1962، لحد ما الدول التانية تدخلت ومنعت السعودية انها تعمل سوق عبيد. تجارة العبيد وملك اليمين موجودين في قلب دينك، انت اللي بتقعد تبرر وبس. بتشوف منظر بنات بتترجم وتتجلد وتتقطع الايادي وبتقول دول لا يمثلوا الاسلام، مع انك عارف ان تقطيع الايادي والجلد والرجم موجودين في قلب دينك. بتشوفهم بيقتلوا اي واحد يخرج من الاسلام وبتقول دول لا يمثلوا الاسلام في شيء، الاسلام كفل حرية العقيدة، مع انك عارف ان في قلب دينك موجود ان المرتد يقتل. ده حد
تعدوا وتلك حدود الله فلا تقربوها. بتقول داعش والارهابيين مش فاهمين الاسلام صح. اكثر المنظمات الارهابيه في العالم قائديها علماء دين في الاسلام. زعيم طالبان عالم دين سني متخصص في علوم الحديث. زعيم القاعده متربي في اسره كلها علماء دين وجده كان شيخ الازهر. زعيم بوكو حرام كان سلفي وكان متاثر جدا بابن تيميه. مؤسس منظمه حماس من اعلام الدعوه الاسلاميه في فلسطين ورئيس اكبر جامعه اسلاميه في غزه. وزعيم داعش حصل على الدكتوراه في الشريعه الاسلاميه. انك توهم نفسك بان دول كلهم ما يعرفوش في الدين وانت اللي تعرف في الدين، ده انت كده بتضحك على نفسك. طب بغض النظر عن داعش، ايه راي المسلمين في المنظمات الارهابيه؟ ايه راي المسلمين في الارهاب؟ 81% من المسلمين موافقين ان داعش كويسه. 92% من السعوديين بيقولوا ان تعاليم داعش هي تعاليم الاسلام. 51% من المسلمين اللي في امريكا نفسهم الشريعه تطبق. 62% من المسلمين اللي في كندا عايزين يطبقوا الشريعه. 49.9% من المسلمين بيدعموا اسامه بن لادن. 84% من المصريين نفسهم يقتلوا اي حد يسيب الإسلام. و64% منهم عايزين يطبقوا الرجم. تلت مسلمي بريطانيا بيدعموا القتل في سبيل نشر الإسلام. 62% منهم ضد حرية التعبير. و26 من أصل 28 من أخطر الإرهابيين في العالم مسلمين. الفرق بين داعش وبين كل الناس دي هي ان داعش بيحبوا دينهم اكتر، وداعش لقوا فرصة انهم يطبقوا دينهم، انما اغلب الناس القانون منعهم. والمشكلة ان القانون نفسه ده قانون داعشي بس على هيئة رسمية. اي شخص بينتقد الدين بيتسجن، اي شخص مثل الجنس بيتسجن او بيتقتل، اي شخص بيسيب الدين بيتقتل. الدول العربية دول فاشلة حياتيا، لا هي عارفة تعيش الحياة ولا هي عارفة تطبق الدين. لا هم عارفين يسيبوا الناس تاخد راحتها في الحياة ولا هم عارفين يطبقوا عليهم الحدود. بيقولوا انهم بيحاربوا داعش وبيحاربوا الارهاب وهم نفسهم في الازهر وفي كل المدارس السعوديه بيدرسوا العيال كيفيه تقطيع الرؤوس. بيقولوا ان الاسلام دين رحمه وعقل ومنطق، في نفس الوقت اللي فيه بيعلموا الطلاب ان عادي لحم البشر والاطفال والبنات ممكن يتاكل عادي. بيقولوا ان الاسلام كرم المراه ورفع من شانها وبلا بلا بلا، في نفس الوقت اللي فيه بيعلموهم ان دم المراه وحياتها ارخص من حياه الرجل. بيقولوا ان الاسلام ما انتشرش بالسيف وكفل حريه العقيده، في نفس الوقت اللي فيه بيعلموا وجوب قتل تارك الصلاة والزاني وأي شخص يسيب الإسلام وبعدها عادي يأكل من لحمه. داعش هي تطبيق حرفي للي الأزهر بيعلمه بيدرسه. عمرك شفت دول متخلفة زينا بنحارب ناس أفكارهم بتدرس عندنا؟ داعش مسلمين وعارفين في الدين أكتر من أي مسلم تاني، واللي بيقول لك إن المشكلة في الإرهابيين مش في الإسلام دول غلط. المشكلة مش في المسلمين، المشكلة مش في الإرهابيين. الإرهابيين دول لو كانوا مسيحيين عمرهم ما يكونوا إرهابيين، لو كانوا من أي ديانة تانية عمرهم ما هيكونوا إرهابيين. عشان كده بنسمع كتير قوي ان الناس بقت ارهابيه اول ما اتحولت للاسلام. بنسمع الناس اتحولت للاسلام عشان تروح لداعش وتحارب في سوريا. افضلوا من النهارده للسنه الجايه اقعدوا قولوا الاسلام دين جميل، الاسلام دين رحمه، الاسلام دين محبه، واوعدك حوادث الارهاب عمرها ما هتقف. ولو داعش مشيت هيظهر داعش غيرها تاني، ولو قضيتوا على ارهابيين العالم كله هيظهر ارهابيين تانيين، واوعدك هيكونوا مسلمين والاف من الابرياء هيموتوا تاني. المشكله في الايديولوجيه نفسها، المشكله في الفكره نفسها. واجهوا نفسكم وبطلوا نفاق. So we can invade their country and take their wives and walk with it.